عليكم. اذا مرحبا بكم في هذه الحصه. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا تصحيح التمرين في لي سويت نيميريك. الوغ تمرين شامل دونك تيشبه لي زيكزيرسيس اللي تنصادفوهم غالبا في لي كونترول. الوغ اون سويت دايره بحال هكا، عطاونا u0 هي 2، عطاونا u1 بلس 1 هي 3، u1 بلس 2 elle 2u1 plus 3. Donc la première question, calculer u1 ou u2. Alors بالنسبة إلا بغينا نحسبو u1 u2 شنو غادي نديرو؟ calculer u1 u2 شنو غادي نديرو؟ on a il suffit ننطلق من هاد السويت هادي اللي هي définie par récurrence. غادي نقول on a u1. إلا بغيت نحسب u1 غندير هنا u0، إلا بغيت نحسب هنا u2 غندير هنا u1، بغيت نحسب هنا u5 غندير هنا u4، لأن هادي une suite définie par récurrence. دونك هكا تنحسبو لي تيرم هادو تيتسماو لي تيرم. إذا u0 u1 u2 u3 u4 هادو انسي سويت هادو تيتسماو لي تيرم. على 2 fois u0 plus 3 دونك إيكال 3 fois u0. شحال u0 هي 2 plus 2 على 2 fois 2 plus 3. إلا حسبنا هادشي غتعطينا 8 على 7. دونك u1 égale à 8 sur 7. On passe maintenant le U2. Et U2 égale, قلنا بغينا نحسبو U ديال 2 غنعوضو هنا ب U1. نديرو 3 U1 نضربو في U1 زائد 2 على 2 fois U1 زائد 3 égale. Donc égale 3 U1 شحال U1 عطاونا U1 كنكونو خاصنا نكونو حسبناها هي الأولى. U1 هي هادي 8 sur 7 plus 2. هنا 2 fois 8 sur 7 plus 3. Donc هادي إيكال sur هنا sur 7. إلا جمعنا هادو 16 زائد دونك 16 plus 21. وهنا 7 هنا غتعطينا. ممكن نديرو كالكولاتريس نحسبو هادشي ديريكتومون الوغ بلا ما نضيعو الوقت. هنا 7 مشات مع 7 غتبقى لنا 38 على هنا 37. très bien. إذا عطاتنا 38 على 37. Maintenant la deuxième question. La deuxième question, petit a. Montrer que quel que soit n appartenant à n, un plus 1 moins 1 تتساوي هادشي. حتى هاد السؤال هذا ما صعيبش. إذا كاين دي كيسيون اللي كيكونو بساط ما فيهم غير سامبليفيكاسيون، ما فيهم متعلقينش كاع تقريبا بالدرس. Alors on a إلا بغينا نبينو u1 plus 1 moins 1 تتساوي هادشي يسوفي نحسبها. on a u1 plus 1 moins 1 خاصنا نلقاو هنا اون فونكسيون ديال u1، يعني فقط نعوضو u1 plus 1 بالاكسبرسيون ديالها بهاد الاكسبرسيون اللي عطاونا في التمرين. دونك هي إيكال 3 u1 plus 2 على 2 u1 plus 3 moins 1 إيكال. إذا هادي شنو تتساوي؟ دونك إلا وحدنا المقامات هنا غطينا 2 u1 plus 3، هنا غطينا 3 u1 plus 2 دونك هذا في واحد موان هذا في هذا. دونك خصنا ندير لي بارونتيز هنا واحد مضروبة 2 u1 plus 3، ولكن il faut faire attention لي بارونتيز. يعني واحد المقامات ضروري لي بارونتيز مخصناش نساوهم. نشر هادشي هذا 3 u1 plus 2 moins 2 u1 moins 3 هادي إلا نشرنا دونك عطينا moins 3. Et là 2 un plus 3. هنا كاين واحد الخطأ، هاد 2 هادي راه كاينة لتحت، هاد 2 هادي ما كايناش هنا، كاينة هنا 3 plus 2 un. إذا هنا نفس الشيء هادي. إذا نحسبو هنا نحسبو هادشي 3 un moins un عطينا هي un و 2 moins 3 هي moins 1. إذا حسبنا هاد البسط وهنا لتحت 2 un plus 3. احنا لقينا لو ريزولتا. دو لو ريزولتا نجاوبو نقولو دو لو ريزولتا. احنا لقينا ديك النتيجة اللي كنقلبو عليها. إذا فقط حساب، فقط كالكول، توحيد المقامات ورد البال مع الإشارة وغتلقى اكزاكتومون لو ريزولتا اللي طالبين منا. Maintenant, la question B, montrée par référence. Montrée par référence, alors la question B, montrée par référence, هاد السؤال هذا كيفاش كنديرو؟ donc la référence فيها 3 étapes.
première étape تنديرو نشوفو الفيريفيكاسيون. دونك هي الفيريفيكاسيون ديال première étape، الفيريفيكاسيون ولا l'initialisation. ماشي بالضرورة نكتبوهم. ديك l'initialisation. L'initialisation كنشوف هادشي واش فغي بوغ أصغر عدد هنا n appartenant à n، l'ensemble n هي 0 1 2 3، دونك أصغر élément هو 0. إذا كنكتبو بوغ n égale 0 on a u0. شحال عطاونا u0 في l'exercice؟ عطاونا u0 هي 2. عطاونا u0 هي 2. تنشوفو واش u0 كتفيريفي داكشي اللي طلب منا ولا ما كتفيريفيش. يعني u0 واش كبر من واحد ولا ماشي كبر من واحد. 0 est égal à 2 donc vraiment u0 راه أكبر من 1. ولكن نكتب la proposition est vraie pour n égale 0. هذه الإيطاب الأولى دازت مفيها والو. الإيطاب الأولى تدير غير pour n égale أصغر عدد وتتشوف هاد u0 واش كيفيريفي لك هادشي. u0 واش كبر من واحد. هنا فريمون u0 كبر من 1. الإيطاب الثانية l'hérédité. Alors في هاد ليطاب ديال l'hérédité كنديرو سوا n appartenant à n، كنفيكسيو n في هاد لونسومبل اللي عطاونا، كندير شكال كيسوا، كندير سوا n appartenant à n وكندير supposons، كنسيبوزي هاد لا بروبريتي هادي، هاد لا بروبوزيسيون هادي، supposons que un supérieur à 1. Alors on suppose que un supérieur à 1. Donc كنسيبوزيو هاد لا بروبوزيسيون هادي ولكن pour un n fixé dans n. Alors pour un seul n dans n. Ils montrent que u1 plus 1 حتى هي supérieure à 1. إذا كنشدو هاد لا بروبوزيسيون هادي اللي سيبوزيناها وبلاص n كنبدلوها ب n plus 1. Ça veut dire هادي لا بروبوزيسيون Pn هادي Pn plus 1. هادي واحد لا بروبوزيسيون indice n، هادي بروبوزيسيون indice n plus 1. دونك مونطرون هادي هادشي اللي خصنا نبينو. دابا إلا بغيتي تبين هادي u1 plus 1 كبر من 1 بحال بغيتي تبين هادشي هذا كبر من 1. هنا عندك دو ميثود ولكن واحد لا ميثود مخداماش. هنا نورمالمون جينيرالمون تنديرو يا اما باش نبينو u1 plus 1 كبر من 1 يا اما كنديرو لونكادرومون، كنطلقو من هادشي هذا وكنبقاو غادي كنونكادريو هادشي كنبينو سوبيريور à 1. هادي لا ميثود الاولى. يا اما تنديرو لا ديفيرونس بوغ مونطري كو u1 plus 1 سوبيريور à 1، تنديرو u1 plus 1 moins 1 ونبينوها بوزيتيف. هنا هذه هي اللي خدامه اصلا. هنا عطا عندنا انديكاسيون السؤال اللي قبل قال لك u1 plus 1 moins 1. هنا غنحتاجوها u1 plus 1 غنديروها moins 1 باش نبينوها كبر ستراكت من 0. اذا في هذا الجواب ديالنا هذا ما يمكنش نخدمو بلونكادرومون. علاش؟ لان عندي u1 في النيميراتور في البسط وعندي u1 في الدينوميناتور. دائما في لونكادرومون فاش كيكون عندنا u1 فوق u1 تحت كنلقى مشكل في لونكادرومون. اذا ما نخدمش بلونكادرومون، نخدم بلا ديفيرونس واخا ما يكونوش عطاونا هذا السؤال هذا. اون دونك نديرو لا ديفيرونس u1 plus 1 moins 1. ما غاديش نعاود هاد الخدمه هادي حيت درت في السؤال اللي قبل. دونك ايكال u1 moins 1 على 2 u1 plus 3. الوغ هادي هي لا ديفيرونس. دابا غنشوفو غير لو سين ديال هادي. باش تشوف لو سين كتونكادري الباس وتونكادري المقام. هنا كتونكادري ولكن كدير لونكادرمون ديال الباس وديال المقام غير باش تبين بوزيتيف. اي اون كنطلق من هادي هادشي اللي افترضتي. دائما ضروري خصك تخدم ليبوتيز دو ريكورونس سينون هاد لو ريزونمون ما يكون عنده حتى معنى. اذا نخدمو ليبوتيز دو ريكورونس عندنا u1 سوبيريور à 1 ونكادريو هادي ونكادريو هادي، نكادريو الباس بوحدو والمقام بوحدو. امبليك دائما كنطلقو هنا من ليبوتيز دائما فاش كنبغيو نبينو هادي بوزيتيف حيت عندي هنا u1 و u1 كنكون سيبوزيتيها قبل u1 سوبيريور à 1. هنا ندير ناقص منها واحد، الا نقصتي منها واحد نقصتي منها واحد كتعطيك u1 moins 1 سوبيريور à 0. في لونكادرومون داكشي اللي درتيه هنا كديرو هنا. هو كترد البال تقدر تقلب الرمز مثلا يضرب في هذا النيجاتيف او قسمناه او شي حاجه بحال هكا. دونك خصك تكون عارف في لونكادرومون فوقتاش كنقلبوا الرمز وفوقتاش لا. هذه بوزيتيف. اي هنا بالنسبه للمقام غنضربو في جوج، نشدو هذه نضربو في جوج ونشدو هنا نضربو في جوج u1 سوبيريور à 2. هنا ما كنقلبوش الرمز، ضربنا في عدد بوزيتيف، ضربنا هنا في 2 ضربنا هنا في 2 عطينا هنا 2 u1 وهنا عطينا 2 1 fois 2 هي 2 ونزيدو 3 امبليك u1 moins 1. هذه بوزيتيف. هذه الاولى نأطرها اصلا لقيتها انا ممكن نأطرها. والمقام خصني حتى هو نشوفو. المقام دو u1 شحال خصني نزيد دابا انا باش نأطر هذه؟ خصني نزيد 3 اي دو u1 plus 3 supérieur. إلا زدتي هنا 3 غتكون supérieur à 5. إلا كان supérieur à 5 غتكون دو u1 plus 3 غتكون بوزيتيف.
إلا كان واحد العدد supérieur à 5 غادي يكون بوزيتيف. إلا كان بوزيتيف دونك لاحظوا هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف، نقدروا نسميوهم كاع ميم، نقدروا نسميوهم 1 et 2. Donc de 1 et 2, qu'est-ce qu'on a? Donc de 1 et 2, on a إلا درتي الكسر دابا U1 moins 1 على 2 U1 plus 3 غيكون هادشي بوزيتيف. إلا درتي الكسر غيكون داكشي بوزيتيف. إلا كملنا هنا إلا كان هادشي بوزيتيف غنكملو. دونك إلا كان هادشي بوزيتيف كيعني بوزيتيف ستراكت. علاش درت بوزيتيف ستراكت؟ أصلا هادو ستراكت وهادي ستراكت، ولكن حيت أنا باغي ستراكت هنا، باغي نبين هادي، باغي نبين U1 plus 1 كيبقى ستراكت من واحد. دونك U1 plus 1 supérieur ستراكت أولا moins 1 supérieur ستراكت à 0. دو U1 plus 1 supérieur ستراكت واحد. إلا كان هادشي على بوزيتيف داكشي اللي بغينا نديرو. إلا كان هادشي على بوزيتيف، إلا كان U1 moins 1 بوزيتيف، باش عرفتها U1 moins 1 U1 plus 1 باردون moins 1 هي هادي. U1 plus 1 moins 1 هاد U1 plus 1 moins 1 هي هادي، ولقيت هاد البسط ها هو بوزيتيف، ولقيت هاد المقام حتى هو ستريكتومون بوزيتيف. إلا كان البسط ستريكتومون بوزيتيف والمقام ستريكتومون بوزيتيف، يعني شنو عندنا هنا؟ هذا ستريكتومون بوزيتيف وهذا ستريكتومون بوزيتيف. هادشي كيعني بأن لا فراكسيون غتكون ستريكتومون بوزيتيف، وبالتالي U1 plus 1 moins 1 غتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك U1 plus 1 غتكون سوبيريور ستريكت 1. مزيان. إذا نقول دابا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون هي آخر إيطاب. كونكلوزيون هاد الريزونمون هذا مهم بزاف، دائما كنحتاجو في لي سويت. الوغ كونكلوزيون دابري لو برانسيب، ضروري نقول هاد لا فراز هادي، دابري لو برانسيب دو ريكيرونس on a. Alors d'après le principe de récurrence, on a, quel que soit n appartenant à n, احنا جاوبنا على السؤال UN supérieur strict 1. UN supérieur strict 1. Alors, on a répondu à la question. Troisième question petit a. Vérifier que UN plus 1 moins UN تساوي هادشي. هنا quel que soit. Mais quel que soit كنديرو soit n appartenant à n. نحسبو UN plus 1 moins UN وخصنا نلقاوها هي هادي. On a donc هنا tout simplement عندنا واحد لو كالكول حساب خصو يدار. On a UN plus 1 moins UN égale, donc كنعوضو فقط كنعوضو UN plus 1 بلا فالور ديالها اللي هي 3 UN plus 2 على 2 UN plus 3 moins UN égale. alors هنا نوحدو المقامات. هنا 3 UN plus 2 إلا وحدنا المقامات، المقام واحد هو 2 UN plus 3، إذا كنديرو هدف واحد اللي هو 3 UN plus 2، كنديرو UN في هادشي، كندير موان، كندير لو سي موان، كنضرب UN في هادشي هذا في 2 UN plus 3 و المقام في المقام اللي هو 2 UN plus 3 ونحسب هادشي هذا 3 UN plus 2 هنا موان 2 UN au carré موان 3 UN. كنشرط فقط نشرط هنا 2 UN plus 3. إذا هنا شرط UN fois 2 UN هي moins 2 UN au carré moins UN fois 3 هي moins 3 UN. هادي غتختزل مع هادي وغتبقى لينا هنا نعملو بجوج. إلا عملنا بجوج غتبقى لينا 1. إلا عملتي بجوج هنا غتبقى لي UN au carré. هذا 2 UN plus 3. إذا حسبنا هادي ما فيهاش شي حاجة، ما فيهاش حتى شي تعقيد. جاوبنا على هذا السؤال. دوزون سؤال الموالي. إذا لا كيسيون اللي من بعد on déduire que la suite UN décroissante. alors بالنسبة لا suite décroissante يعني لي تيرم غاديين هما كيهبطوا. إلا لاحظتو قبيله فاش حسبنا U0 U1 U2 alors فاش حسبنا ديك لي تيرم هما فاش عطاونا U هما كيعطونا U0 عطاونا U0 هي 2. لاحظوا هادي غتلقى لقينا U1 هي 8 على 7، الأخرى لقيناها 38 على 37. إلا حسبتي غتلقى هذا هو الكبير، شوية كتصغر شوية كتزيد تصغر. الوغ هاد لا سويت تتسمى ديكرواسونت. إلا كانت غادا بدات تصغر تتسمى ديكرواسونت. كيفاش غادي نديرو نجاوبو هنا باش نقولو اون سويت ديكرواسونت؟ إلا بغينا نجاوبو هنا اون سويت ديكرواسونت كيفاش كنديرو؟ كنديرو U1 plus 1 moins U1 خاصها تكون نيجاتيف، يعني خاصنا نشوفو لو سين ديال U1 plus 1 moins U1. أنا أصلا قالك ديدوير يعني قالك خدم هاد السؤال هذا. خاصنا نديرو دونك
U1 plus 1 moins U1 نشوفوا لو سين ديال U1 plus 1 moins U1 U1 plus 1 moins U1 فايت لا تحسب دارت دونك هي هذه وصلنا حتى الاخر هي 2 فاكتور 1 moins U1 au carré sur 2 U1 plus 3 اذا الا بغينا نعرفوا هاد لا سويت واش ديكروسونت ولا كروسونت يسوفي نشوفوا لو سين ديال هاد 2 فاكتور 1 moins U1 au carré على 2 U1 plus 3 اذا يسوفي نشوف لو سين ديال هادشي هذا الا بغينا نشوف لو سين ديال هادشي هذا كيفاش غادي ندير غادي نقول اون ندير بعدا U1 plus 1 moins U1 شحال تساوي حيت باغي لا سويت انا ديكروسونت يعني فاش كنبغي نبين اون سويت ديكروسونت خاصني نبين U1 plus 1 moins U1 خاصها تكون نيجاتيف علاش لان U1 plus 1 غيكون صغار من U1 حيت هي غادا وهي كتنقص دابا U0 غتكون كبر من U1 U1 غتكون كبر من U2 هي غادا وهي كتنقص يعني U5 غتكون صغار من U4 هي غادا وهي كتصغر يعني U1 plus 1 غتكون صغار من U1 يعني الا درتي U1 plus 1 moins U1 غتكون نيجاتيف ما علينا حنا الا بغينا نبينو اون سويت ديكروسونت خاصنا نبينو U1 plus 1 moins U1 نيجاتيف يعني خاصنا نشوفو لو سين ديال U1 plus 1 moins U1 خاصنا نبينو هادشي نيجاتيف pour montrer هادشي نيجاتيف هادشي هنا بوزيتيف on a UN supérieur à 1 donc هادشي هذا درناه قبيله نكتبو ديريكتومون ندير supérieur à 0 هادي الاولى المقام راه ستريكتومون بوزيتيف بالنسبه للباس اي هنا رفعتي او كاري غيبقى UN او كاري يبقى supérieur à 1 بالنسبه لهنا نكادري الباس وإلا درتي ضربتي في الموا UN او كاري غتولي inférieur moins 1 حيت ضربنا في الموا وإلا زدتي هنا وهنا واحد وهنا واحد 1 moins UN او كاري وزدتي هنا واحد غتلقى 0 إذا المقام نيجاتيف إلا زدتي ضربتي كلشي في جوج 2 فاكتور 1 moins UN او كاري وضربتي هنا في جوج مكيتبدلش الرمز ولكن 0 في جوج هي 0 إذا الباص حتى هو نيجاتيف أصلا إلا كان هذا نيجاتيف وزدتي ضربتي في جوج كيبقى نيجاتيف ماشي مشكل إذا هذا بوزيتيف ندير بحال هكا وهذا نيجاتيف دونك إلا درتي القسمة ديالهم 1 moins UN وميم بوزيتيف ستريكت ممكن نقولو هنا ستريكتومون ديكروسونت غير حنا في لي سويت مكنحتاجوش ستريكتومون ديكروسونت هادي على 2 UN plus 3 كيفاش داير هادشي هذا ستريكتومون نيجاتيف c'est-à-dire هاد UN plus 1 moins UN ستريكتومون نيجاتيف وإلا كانت UN plus 1 moins UN نيجاتيف كتكون لا سويت ديكروسونت الوغ شوفو معايا إلا بغيتي تبين اون سويت ديكروسونت كتشوف UN plus 1 moins UN شحال تتساوي ليك من بعد ملي كتلقى UN plus 1 moins UN فاش تلقاو UN plus 1 moins UN ها هي لقيناها هي هادي كنشوفو لو سين ديال هادشي هذا وإلا بغيتي تدرس الإشارة ديال هادشي هذا يعني واش بوزيتيف ولا نيجاتيف تتشوف الباص بوحدو والمقام بوحدو تشوف الباص بوحدو فوقتاش يعني كتأثر كتخدم ديك السؤال اللي قبل هذا هو فاش كينفعنا هاد السؤال هذا لاحظتو هذا هو فاش كينفعنا هاد UN كبر من 1 هنا كينفعنا فهادي فاش كتبغي تبين مثلا اون سويت ديكروسونت كترجع لديك السؤال الاول اللي درتي قبل اذا UN عندنا كبر من 1 باينه ضربتي في جوج زدتي 3 يكون كبر من 0 اصلا فايت لينا دينا لي طابليشيج درتها ديريكت سينون ديرها بلونكادرومون حتى انت هنا رفعت اون كاري باش نونكادري الباص حيت الباص ما عمري اونكادريتو ضربت في الاو كاري ضربت في الموا زدت واحد هنا واحد هنا ضربت من بعد في جوج دونك عطاتني نيجاتيف ستريكت وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف فاش كدير الكسر ديالهم كيكون نيجاتيف ستريكت اذا فاش كيكون عندنا الكسر كنشوفوا الباص بوحدو والمقام بوحدو ومن بعد كنديروا لا فراكسيون كنديروا الكسر هنا لقينا هادشي نيجاتيف كيعني UN plus 1 moins UN نيجاتيف دونك شنو غنقول على لا سويت غنقول دونك UN est décroissante la suite دايما كنديروا entre parenthèses UN est décroissante ميم عندي الحق نقول strictement décroissante ولكن انا جاوب غير على السؤال اللي طرحوا عليا UN est décroissante très bien alors la suite UN est décroissante maintenant la question اللي مبان غيعطيونا واحد لا سويت واحده اخرى هذيك question 4 دونك غيعطيونا واحد لا سويت واحده اخرى VN هي هذه عطاونا VN هي UN moins 1 على UN plus 1 alors هاد لا سويت اللي عطاونا la première question قال لك calculer V0 on a alors V0 égal إلا بغينا نحسبو V0 حنا نجاوبو ديريكتومون إلا بغينا نحسبو V0 كنديرو هنا هادي VN هي UN moins 1 على UN plus 1 شنو المعنى ديال هادي وهادي خدامه كالكا سوا ان ابارتونون ا ان خدامه بالنسبه ل 0 خدامه بالنسبه ل 1 بالنسبه ل 2 بالنسبه ل 3 الا عاودتينا ب 0 حتى هنا تعاود 0 ايكال U0 moins 1 على U0 plus 1 و U0 ديجا عندنا في التمرين دونك هي 2 moins 1 على 2 plus 1 اللي هي 1 sur 3 alors احنا حسبنا V0 La question B. Montrez que Vn géométrique de raison. Montrons que Vn géométrique de raison
géométrique de raison. فاش كنبغيو نبينو une suite géométrique de raison 1 sur 5 شنو خصنا نبينو هنا؟ هنا خصنا نبينو هادشي هذا، خصنا نبينو v1 plus 1 تتساوي q fois v1 تتساوي ديك لا ريزون هادي هي كنرمزو ليها غالبا q يعني 1 sur 5 fois v1. إذا خاصنا نبينو هادي v1 plus 1 كتساوي q fois v1 en général q fois v1. هادي هي هادشي اللي خاصنا نبينو إلا بغينا نبينو une suite géométrique. في هاد الحالة هادي إلا كانت دو ريزون إلا قالك géométrique de raison 5 تبين v1 plus 1 تساوي 5 fois v1. إذا شنو غنديرو؟ غنحسبو v1 plus 1 tout simplement غنحسبو v1 plus 1. شنو غنقولو هنا؟ نقولو اون إلا بغيتي تحسب v1 plus 1 كيفاش غدير؟ هما عطاوك v1 في التمرين، غتعاود تكتب اون v1 شحال تساوي؟ اون v1 هي هادي، ولكن حنا ما خصناش v1، حنا خصنا v1 plus 1، خصنا نبداو ب v1 plus 1. إلا كانت هادي هي v1 وانت بغيتي v1 plus 1 كتكتب ديريكتومون دونك v1 plus 1 إيكال v1 plus 1 غدير هنا u1 plus 1 moins 1 وغتقسم على u1 plus 1 moins 1 لا plus 1. لاحظوا هنا إلا كانت ان كندير هنا ان، إلا كانت ان بلس ان كندير هنا ان بلس ان، إلا كانت هنا ان كندير حتى هنا ان، إلا كانت ان بلس ان كندير هنا ان بلس ان. إذا شنو غتكون؟ إيكال هاد البسط فايت ليا سبق ليا حسبتو لقيتو هو u1 moins 1 على 2u1 plus 3. هذا فايت لينا حسبناه في السؤال الأول إلا لاحظتو، طلبو منا السؤال جوج بالنسبة للمقام نحسبو المقام، خصني نحسب المقام، يعني هاد u1 plus 1 ما كنخليهاش كنعوضها بداكشي اللي عطاونا في التمرين. هادو الطرافاي دائما كيتعاود. إذا نعوض u1 plus 1 بداكشي اللي عطاونا في التمرين 3u1 plus 2 كما حسبنا هاد u1 plus 1 moins 1 في التمرين اللي قبل على 2u1 plus 3. إذا هنا كاين شي شوية توحيد المقامات، كاين شي شوية ديال توحيد المقامات إيكال إلا وحدنا المقامات هنا غتعطيك 2u1 plus 3 هنا عطيك 3u1 plus 2 plus 1 في هادشي 1 ندير لي بارونتيز ماشي مشكل 2u1 plus 3. هنا عندك u1 moins 1 على 2u1 plus 3. فاش كيكون عندك جوج كسور المقام ممكن تختزل بهذا وبهذا أو دير ضرب في مقلوب عاد تختزل. إذا إيكال تبقى لنا شحال كتبقى لنا فوق في البلاصة يبقى لنا u1 moins 1 صافي مشى هداك الكسر هذا مشى هذا لتحت غنشر هذيك 3u1 plus 2 plus 2u1 plus 3 إيكال نزيد نحسب هادي. الوغ الفوق عطينا u1 moins 1 لتحت عطيني 3u1 plus 2u1 هي 5u1 2 plus 3 هي 5 إي دونك لا سويت هي هادي. هنا تنعمل بداك لا غيزون، دائما كنحاول نعمل بداك لا غيزون. قالك هنا دو غيزون 1 sur 5 خاصها تعمل بالفوق بواحد، ماشي إلا عملتي بواحد ماشي مشكل كيبقى هي u1 moins 1، وخاصك تعمل الفوق بالتحت ب 5. إلا عملتي ب 5 غتبقى لك هنا u1 وهنا تبقى لك بلس 1، وفي الاخر عملتي هنا ب 5 غتبقى لك هنا u1 يبقى لك بلس 1، يعني إلا عملتي ب 5 يبقى لك هنا u1 هنا واحد. وفي الاخر شنو غادي نديرو؟ الوغ هادي خاصها تكون هي v1. رجع معايا شوف التمرين، هادي هي v1 هي u1 moins 1 على u1 بلس 1 دونك تتساوي 1 sur 5 هي هادي فوا v1. إذا شنو لقينا؟ دونك لقينا v1 بلس 1 لقيناها حسبناها لقيناها تتساوي 1 sur 5 فوا v1. إلا لقينا هادشي شنو ممكن نقولو دابا؟ إلا لقينا v1 بلس 1 كتساوي هادشي هذا شنو ممكن نقولو لا سويت راها جيوميتريك. donc v1 est une suite géométrique de raison شحال de raison 1 sur 5. Très bien. La suite. Puis écrire Vn en fonction de n. هذا السؤال الثاني. donc نديرو Vn en fonction de n. إذا قال لك من بعد écrire Vn en fonction de n. إلا بغينا Vn en fonction de n فاش تكون جيومتريك خاصها تكون حافظ هاد الفورميل هادي. on a Vn égale Vp fois Q à la puissance n moins P qui est égal إلا كان جيومتريك. هادي هي العلاقة، هذا هو لو تيرم جينيرال. فاش كنقول لك Vn en fonction de n أولا كنقول لك لو تيرم جينيرال كنقصد نفس الشيء. إذا هنا Vp هي V0 هو أول تيرم حسبناه
ممكن نعوضو بأول ترم حسبناه، نعوضو بأي ترم ماشي مشكل. هنا ان موان زيرو عاودتي هنا بي بزيرو عاودتي هنا بزيرو. في زيرو فايتينا حسبناها هي ان سور تخوا، وهادي ان سور سانك على بويسونس ان. احنا لقينا في ان اون فونكسيون دو ان ميم عندي الحق هكا. هنا كالكو سوا ان ماشي مشكل. Très bien. Alors, cinquième question A. Cinquième question, petit a. Montrons que, quel que soit n appartenant à n, un تساوي 1 sur 1 plus Vn على 1 moins Vn. إذا شوفوا معايا، هما عطاونا في التمرين Vn en fonction ديال un، وهنا في هاد السؤال هذا طالبون لك un en fonction ديال Vn. العكس un en fonction ديال Vn. دابا هنا كاين Vn en fonction ديال un. شوف هاد التمرين هذا، هاد السؤال هاد الأسئلة بعد هاد لونشينمون دي كيسيون هذا ركزوا عليه مزيان، حيت دائما تيتعاود نفس لونشينمون دي كيسيون نفسو. كيعطيك ان سويت جيوميتريك، من بعد كيقول لك عطيني التيرم جينيرال، من بعد كيقول لك ان فونكسيون دو في ان بحال هكا، واخيرا تتكون ان اون فونكسيون دو ان. الوغ بالنسبه لهنا عندنا ان هي ان بلس في ان على ان موان في ان. الا بغينا في ان شنو نديرو؟ نديروها بحال كنحل المعادله، بحال في ان هو المجهول، دير جوج طرفين جوج وسطين وتدير. دونك سوا ان appartenant à n on a alors un fois 1 moins Vn، هذه رجعها لهنا تساوي 1 plus Vn. ولا باردون ما نطلقوش من هذه، خصنا نطلقو من داكشي اللي عطاونا هما اللي عندنا اون. شنو عندنا؟ حنا كنا سبق لينا بينا بان ولا باردون عطاونا في التمرين Vn ايكال un moins 1 على un plus 1. إذا ننطلقو من داكشي اللي عطاونا هما. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Vn facteur un plus 1 égale un moins 1. لأن جدا طرفين جدا وسطين. انطلقنا ماشي من داك السؤال هذا، بغينا نبينو، حنا نفس الآخر خصنا نوصلو لهادي. نشرو دابا هنا بحال المجهول ديالك هو un. حنا خصنا un اون فونكسيون دو في ان، بحال المجهول هو un. نرجعو هنا هذا الجهة هادي، نديرو جدا طرفين جدا وسطين ونشرو ونجيبو un الجهة هادي، حيت حنا باغيين un تيكالا موان 1. نرجعو ان الجهة هادي. إذا شنو عطينا؟ نزيد نعملو دابا. دونك هنا نخليو لي ان، نعملو ب ان هنا هنا، و في ان نرجع جهة أخرى. إلا نخلي نعمل ب ان هنا، إلا عملت ب ان غتبقى لينا في ان ناقص 1. عملت ما بين هادي وهادي، في ان رجع جهة أخرى موان 1 موان في ان. هاد في ان رجعت جهة أخرى، رجعت موان في ان. ودابا نقسم باش نلقى ان، حيت هنا كاين الضرب، هنا موان 1 موان في ان، ونقسم على هادي الشي هذا خصو يرجع لجهة أخرى، نقسم على في ان موان 1. إذا وصلنا لهنا، ولكن هما طلبوا مني شنو طلبوا مني؟ ان بلس في ان هنا ان موان في ان. إذا ممكن نقلب هادي نعمل بموان، تبقى لي ان بلس في ان، حتى هنا نعمل بموان ونقلبهم ان موان في ان. معروفة هادي في الرياضيات، إلا عملتي بموان كتقلب هادو، الفوق راه الموان باينة. دونك نمشي موان مع موان، عطينا ان بلس في ان على ان موان في ان، وغنكونو لقينا لو ريزولتا ديالنا. إذا جاوبنا على الريزولتا، جاوبنا على السؤال، دو لو ريزولتا. بالنسبة لا dernière question B. Alors la dernière question, on déduire que partout n appartient à n, un تساوي هادي. On a غترجع تكتب غير هادي un تساوي 1 plus Vn على 1 moins Vn. Et Vn راها عندنا قبل هي 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. Donc un égale 1 plus Vn نعوضو في Vn هي 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. هنا 1 moins 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. نوحد المقام ب3 ولا نضرب في البسط 3 والمقام في 3، عندي الحق. علاش؟ غير باش نحيد هاد 3 هادي، اولا نعمل ب3 بحال. الوغ حيت هما هنا طالبين مني 1 sur 5، ما بغاوش هاد 3 هادي، اذا نضربو بالبسط في 3 والمقام في 3 بحال ما درنا والو. ضربنا بالبسط في 3 والمقام في 3. 1 plus 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. وهنا لا نشرتي غتلقى 3 plus
وهادي غتمشي 3 مع 3 تبقى 1 sur 5 à la puissance n. وهنا نشارتي تبقى 3 وهنا تمشي 3 مع 3 تبقى 1 sur 5 à la puissance n. d'où le résultat. حنا بينا داكشي اللي باغي نبين. Alors on a terminé هاد l'exercice. عاودوا هاد l'exercice مزيان لانه مهم بزاف. هاد l'exercice مهم بزاف عندنا لي زيكزارسيس بحال هكا. اذا ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو في المره الجايه ان شاء الله.